السلام عليكم، مرحبا بكم من محلات اواني شعيب. وهذه المرة ال live كنديرو من مدينة المحمديه. عندنا عروض جميلة بمناسبة عيد الاضحى، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة كاملين. لكم هذا الشيء كامل، الناس اللي كيعرفوها غتشرح لكم بان كنديروا اثمنه خيالية ديال ال solde. ومرحبا بكم في اي وقت، الناس ديال دكاله والمهم الناس كاملين. حنا خصصنا على قبل هاد السيدة اللي جات عندنا خصيصا وشرفتنا في المحل ديالنا. كل حاجة اللي هي المقله العجيبة ديسيني mode Italie original. فتحها عافاك، ممكن تفتحها. هاد المقله هي كطيب، كيمكن لك تشوي فيها، تقلي فيها، كل شيء. هاد المقله كنديروا لها promotion، كتعمل 190، normalement كتعمل في بلايص اخرين ب 7000 ريال. هادي ال copie ديالها ديال اسبانيا، نفس المقله différent عليها في اللون، حتى هي نفس الخدمه، غير هي الطاليان original على ديال اسبانيا. ندوزو معكم للطاجين. هذا احسن طاجين، طاجين ديال المانيا inox original، كيعمل 3000 ريال. غندوزو معكم لهاد الصينيه، هاد الصينية royale كتعمل 3000 ريال. غندوزو معكم البلاطو. هاد البلاطوات ماشي inox، ولكن الا تهلينا فيهم يقدروا يصبروا معنا لمدة طويله، ومن الاحسن الا كان الماء ال produit ديال اجاكس يتمسحوا به. كيعملوا هذا الكبير 70 درهم والصغير كيعمل 1000 ريال. عندنا عاوتاني ال plateau ovale، بالنسبة للناس اللي كيديروا الشوا، plateau ovale 70 درهم حتى هو في هذا الحجم. عندنا بالنسبة للكيسان، عندنا كيسان royal ديال المناسبات واللي كان الناس ديال les cadeaux 100 درهم. هادو الملونين 70 درهم. هادو احسن كيسان كريستال، كنعملوهم ليهم 100 ديال الدرهم، 100 درهم، 2000 ريال. هادو تابعين لهم كريستال تا هما حاجة مزيانه، دايرين لهم 100 درهم. كيسان ديال 1200 حتى هما qualité مزيانه، 1200 ريال، فيهم l'argenté وال doré. هنا كيف ما كتشوفوا عندنا كيسان في ال doré، كاينين ال royal ديال l'Italie original كيعملوا 110 دراهم. عندنا الفنايق كيف ما كتشوفوا، فنايق في l'argenté كيعملوا 4800، البلاطو كيعمل 3400. هاد الكاس حتى هو تابع لايطاليا اللي وريناكم دابا، كيعمل 100 درهم. كيسان هادو دول ال cadeau، plupart ديال الناس كيدوهم cadeau. ومعنا العاديين ديال 1000 ريال، qualité زوينة كيف ما كتشوفوا. غنوريكم واحد البراد اللي زوين، واغلبيه ديال الناس قالوا بلي هاد البراد كيحرق، ولكن لا، هاد البراد عنده خدمة زوينه، مخدوم بواحد ال produit زوين. هاد البراد كيعمل 3200، ما كيصديش. غندوزو معاكم لهاد الصينية اللي محطوط فيها هاد البراد، كتعمل 3600، doré من الجناب. كاينه l'argenté ديالها غنوريها لكم، ناقصه عليها ب 10 دراهم. اثمنه جميلة وعروض هائلة بمناسبة عيد الاضحى. غندوزو معكم للطبسيل، طبسيل زوين، احسن طبسيل واصحح دجاج، دجاج ديال البديع، كيعمل 60 درهم promotion، هذا ديال تركيا. غندوزو معكم للمقراج او البريق العجيب. هذا يمكن لك ديرو بريق مقراج ما كيحرقش من التحت، الثمن ديالو هو 70 درهم. عندنا هاد ال porte-gâteau كتعمل 1000 ريال، هذه ديال تركيا حاجة زوينه، شكرا. هذه في الدجاج بالرجل ديالها كتعمل 80 درهم، واللي بلا رجل كتعمل 60. ها هي كيف ما كتشوفوا. غادي ندوزو معاكم الطباصل، طباصل عروض جميلة بمناسبة العيد. هاد الطباصل هادو 120، 6 دراهم، طباصل صغار. هادو 4 ب 1000 ريال كيف ما كتشوفوا. هذا طبسيل 30 درهم، نمره 36 كيف ما كتشوفوا. عروض جميله. غادي ندوزو معكم للمقالي، الناس اللي كيبغيو يقليو الفريت. ها هي friteuse كتعمل 80 درهم، 24 سنتيم. كاينه التيتانيك اللي بغى يطيب فيها كتعمل 80 درهم حتى هي، وكاينه الكبيرة ديالها 90 حتى 100. النمرة 40 كتعمل 60 درهم، والنمره 36 كتعمل 1000. وكاين واحد ال plateau inox، بغينا نوريكم. بغينا نوريكم بلاطوات او الفراقه العجيبة اللي كتعمل 200 درهم بالدجاج، كاينه في ال doré. الناس ان شاء الله غادي يتبرعوا في عروض جميله. بالنسبة للناس ديال الكيك، كاين هاد ال moule اللي كيعمل 70 درهم. هاد ال moule فيه جوج ديال الفران. كاين هذا واحد عرض خاص 1000 ريال، حاجة مزيانه. معانا الكيسان، ندوزو للناس ديال الكيسان دابا بمناسبة الاعراس والعيد والصيف. كاين هاد ال verre à paix كيعمل 35 درهم، فيه ستة، يعني كيسان زوينين الناس ديال الاعراس، مناسبات. غادي ندوزو معاكم الكيسان ديال اتاي، هادو كيعملوا. فتحي لي عافاك، الله يخليك. تبدل بوف. نوريكم كيسان ديال اتاي زوينين، هادو كيعملوا 30 درهم، ستة د الكيسان. نكملوا معاكم، بقاو معنا. عطيني داك ال moule granit. او هاد ال moule granit مخير هذا، كيف ما كتشوفوا هاد ال moule كيعمل ب 200 درهم، حنا كنبيعوه ب 150 درهم. عرفتم؟ كيف ما كتشوفوا كاين على هذا الشكل عاوتاني، حاجة مزيانه كيف ما كتشوفوا، moule خطير جدا. غادي ندوزو للشوايه ديال الضو بمناسبة العيد الاضحى، كرافت لاين ديال المانيا، جميع المشويات حتى الحوت الا بغيتي تشوي فيها تشوي، كتعمل 200 درهم، حاجة مزيانه. غادي ندوزو نبقاو في الكيسان نيت ديال الماء والموناضه. غنوريكم هاد ال lave اللي كاس زوين كيعمل 35 درهم. هاد الكاس كيجي من تركيا، حاجة مزيانه. غادي ندوزو لهذا Luminarc ديال فرنسا كيعمل 45 درهم تا هو، الناس اللي باغيين يتبردوا دابا بالصيف العصير. كاين هاد الطاجين فيرزاتشي، طاجين تركي خطير. واحد السيدة كتسولتني قالت لي الطاجين اش كيديروا فيه؟ هذا كدار فيه الماكله، يمكن لك تسقي فيه، دير فيه اي حاجه، طاجين خطير جدا. معنا هاد الفراقه ديال الدجاج، العديد ديال الناس اللي كيسولوا عليها، على جوج كتعمل 200 درهم. كاينه في هذا اللون وكاينه في ال doré. ال doré غادا توفر ان شاء الله. نعم، ensemble، بجوجهم 200 درهم. بالنسبة لهاد الطبسيل المشنف، الناس ديال البسطيله والناس ديال الدجاج اللي كيجيو عندهم الضياف، كيعمل هذا 70 درهم، والكبير، هذا الكبير كيعمل 100 درهم، حاجة مزيانه. غنوروكم هادي الناس اللي كيجيو عندهم الناس مناسبات، هادي ديال papier serviette كتعمل 60 درهم، ديال تركيا، كداروا فيها السرابت والمشاور. فيها جوج موديلات، كاينه هادي وكاينه في الفيرزاتشي. كيف ما كتشوفوا لحد الان حاجة مزيانه. معنا هاد المواس، معنا الفرشيطات، هاد ال pack اللي فيه 24 بياسه، مواس وفراشط ومعالق كبار وصغار، كيعملوا 70 درهم، حاجة مزيانه. هادي تحط بالسيبوره ديالها في الكوزينة بحال هكا، تبقى ديكور، في نفس الوقت تخدم بها، وملي تسالي ترجع هذاك الشيء للسيبوره ديالو. الناس ديال الطرموسات، كيف ما كتشوفوا هاد les thermos حاجة مزيانه ومخدومين بواحد ال produit زوين، يعني ما تخافوش، ما كيتقشروش، كيشدوا السخونيه مزيان. كيف ما كتشوفوا كاينين في الكحل هاد الموديل، وكاين في الكرونه كيف ما كتشوفوا، وكاين الابيض. هادو كيعملوا 90 درهم، بلايص اخرين كيتباعوا ب 4000 ريال، حاجة مزيانه. ديما كتلقاو عندنا الجديد واثمنه مناسبه. هذا كيعمل ب 80 درهم هاد الطرموس. ندوزو ال inox. الناس، بزاف ديال الناس كيعجبهم يخدموا بطرموسات inox. inox يقول لك زعما حيت صحيح وكيصبر وكيشد سخونيه. كاين هاد الصغير 2600 والكبير 2800. هاد فوقانيين البيضين 100 درهم، حاجة مزيانه ومخيره. تبرعوا وبرعوا ريوسكم في هاد العيد. غادي ندوزو للبريسات، الناس اللي كي بانيني وداكشي. هاد البريسه لا ماكوم كتعمل 4400، حاجة مزيانه، لا ماكوم صنع ديال البلاد. غادي ندوزو معكم لواحد الحاجة اللي كيسولوا عليها الناس بزاف. نبقاو في البريسات بعدا. غادي ندوزو لهاد اليليت صغيرة بالنسبة للاستعمال الشخصي. كتعمل 140 درهم élite، حاجة مزيانه. غادي ندوزو قتلك لل hachoir. اغلبية الناس كيسولوا على ال hachoir دابا مع العيد، الكفتة، الناس اللي باغيين يطحنوا الكفتة. كاينه l'inox كتعمل 150 درهم، وكاينه الجاج كتعمل 140 درهم. تفضل لاله امين. كاينه ال somnifère كتعمل 4000 ريال، ولكن غنعطيكم المميزات ديالها. هاد ال somnifère باش احسن من هاد ال cooking، احسن منها غير زايدة عليها في الواط. هنا كيف ما كتشوفوا 300 واط، وهنا عندنا 250 واط، يعني الفرق 50 واط و50 درهم، نفس المواس، نفس الخدمه، غير la puissance كتكون مجهده شويه. غادي ندوزو معاكم هاد البلاطوات، الناس اللي كيبغيو يديو ال cadeau، اللي عنده شي واحد عنده شي مناسبه. كاينين على ثلاثة كيف ما كتشوفوا، ها الكبير، ها الصغير. هاد البلاطوات l'ensemble كامل كيعمل 8400. نرجعوا لل moule. هاد ال moule زوين على ثلاثة، فيه القلب والمدور والمربع، كيعمل 60 درهم، حاجة مزيانة. هذه ديال العطريه اللي فيها الزياته كتعمل 160 درهم promotion، بعد ما كانت كتعمل 200 درهم، حاجة مزيانه. ندوزو للمقارش. الناس ديال المقارش، هاد المقراش زوين كيهز 3 يطرو، وفيه واحد الميزة زوينة انه ملي كيسخن كتبان واحد الحموره كيف ما كتشوفوا، كتولي لنا كتبين لك بان الماء راه طاب. كاين هذا في ال marron، وكاين هذا 3 يطرو 90 درهم حتى هو كيف ما كتشوفوا، هذا الشكل زوين، حاجة مزيانه. الفنيق اللي كنت قلت لكم قبيلة في l'argenté، هاد ال doré ديالهم بالصينيه ديالهم كيعملوا 5000 ريال هاد الفنيق على ثلاثه، والصينيه كتعمل 3600. هاد ال porte-gâteau تا هو حاجة مزيانه ديال تركيا، تتعمل 100 درهم. الناس اللي بغاو يتهلاو في الكوزينة ديالهم. غنوريكم واحد ال bol عجيبه، واحد الجبانيه كبيرة كتعمل 60 درهم. الناس اللي باغيين، الناس اللي مقبلين على الزواج او اللي بغى يتهلا في الكوزينة ديالو. هاد المقراش ال bombé اللي كنت قلت لكم عليه كيعمل 90 درهم، 3 يطرو جوج ونص. هو هذا كيعمل 80 درهم، الصغير ديالو 4 يطرو كيعمل 100 كيف ما كتشوفوا، و5 يطرو كيعمل 110. هاد المقراش هو عاد جبناه، حاجة زوينة ديال الالمان، كنا كنبيعوه ب 150، دابا درنا ليه 130 بمناسبة العيد الاضحى. ها هو حاجة مزيانه. اسمحي لي، واحد الطرموسات ما وريتهمش ليكم، ها هما، حاجة مزيانه كيعملوا 110. بقاو معايا، هادو طرموسات ديال الضياف كيف ما كتشوفوا، هما هادو، حاجة مزيانه. دابا غادي ندوزو للبرارد. الناس اللي كيسولوا على البرارد، البرارد عندنا هاد ال bombé كيعمل 80 درهم. عندنا ال série فيه ربعة، هاد ال série اللي كيسولوا عليه الناس بزاف، بالنسبة للناس اللي كيجيو عندهم الضيفان، 80، 90، 100، 110. ديال 80 درهم 0.8 هو هذا، ها كارطونشو حساب كميه. هذا 1.2، هذا 1.6، والكبير هو 2 يطرو هو هذا. هاد البرارد تا هما كيف ما كتشوفوا ديال البديع عاديين، شي حاجة زوينه. الصغير كيعمل 40 درهم، الناس ديال المسوس. ال série اللي تابعو 55، 60، 65، 70، حاجة مزيانه. كاين هذا تا هو نفس الثمن ونفس ال série. غادي ندوزو للفيرزاتشي ديال الطاليان. الناس ديال الفيرزاتشي كيف ما كتشوفوا نفس les séries اللي كنت قلت ونفس الاشمينه، 80، 90، 100، 110، حيت كاين اللي كياخذ براد المسوس وبراد الحلو. غادي ندوزو للمضلعين. هادو المضلعين، الصغير 70، 75، 100، والكبير ديال 2 يطرو هو هذا كيعمل 110 دراهم. كاين هاد الطباصل هادو ديال ال pack، الا كنتو شفتوهم déjà، هاد ال pack اللي كيعمل 70 درهم، فيه الطبسيل وفيه الفراقه، 45. فيهم فراقه فراقه كيف ما كتشوفوا، الموف والبيضاء، وكاينه فراقه في ال doré مربعه. كاين هذا الشكل حتى هو حاجة مزيانه. غادي ندوزو معكم الكوبا هذه ديال ال dessert، حاجة مزيانه كتعمل 1000 ريال. وكاينه هذه في الالوان، كاينه في الفيرزاتشي، وهنا كتعمل 70. شكل رائع وجميل، حاجة زوينه. طاجين سبقت وقلت لكم هو هذا ديال 60 درهم، طاجين العجيب، كاين في الفيرزاتشي وكاين في هذا النوع هذا، حاجة زوينة وفريده. غادي نوريكم واحد القراعي زوينين، هادو كيداروا فيهم les pâtes، العدس، اي حاجة كتخص الكوزينه. كاينين في taille كبيرة وصغيره. ال taille الصغيرة كتعمل 2200، ال taille كبيرة 2600، حاجة مزيانه. غندوزو معكم المقلات بغرير حرشه، المقله العجيبة ال crêpière غادي، كاينه اللي اربعة العيون كتعمل 90 درهم، وسبعة العيون كتعمل 80 درهم، حاجة زوينة هذا كبير 110. ورائعه. معنا المكانه، حتى المكانات كنبيعوهم، المكانة كتعمل 70 درهم. معنا واحد ال vase كورولا ديال الطاليان كيعمل 30 درهم، vase صحيح. بالنسبة les fleurs، الناس ديال اللي كيديروا الورد. غادي ندوزو للمبيخرات اللي كيسولوا عليهم الناس. المبيخرات كاينه الصغيرة 45، هادي كاينه هادي 50 درهم، كاينه 65، هادي كتعمل 55، كبيره، نفس الثمن اللي déjà قلنا. كاينين les bonbonnières، هاد ال doré 90 درهم، البيضة الوسطانيه كتعمل 70 لينا، وجبناها لكم ان شاء الله بمناسبة عيد الاضحى. نوريكم هذا plateau royal. plateau royal، أوه. شوف اخويا الرخام، تبارك الله اخويا. doré و l'argenté. صراحة شي حاجة زوينة اخويا. هذا ديال الحلوى، ديال كلشي هذا. فيه كلشي، المأكولات، الشيء. شحال كيعمل اخويا زوين؟ sécurisé اخويا، هذا كان كيدير 3400، دابا 120 درهم عند اواني الشارع. 2400، الله الله اخويا، تا promotion زوينة كاينه وحق الله، حاجة زوينه. كيف ما ديك اللي وريتكم قبيلة ديال ال saladier، كاينه في les couleurs وفي الفيرزاتشي وفي العاديه. نوريكم المصلوح، مصلوح 1200 واط، حاجة مزيانه ديال الالمان، الثمن ديالو كيعمل 90 درهم، ثمن مناسب. معنا هادي فراقه ديال القلب، اللي بغى يحط فيها مثلا، نتوما الناس ديال الكوزينة عارفين شنو كتحطوا. ها هي كتعمل 90 درهم، l'emballage ديالها حاجة زوينه. معنا هاد بحالها هي بحال الورده، نفس الثمن، هي كتعمل 90 درهم. الناس ديال الطواجن، طاجين صغير خيلوطه ديال الدراري في العيد 2600، طاجين صغيور inox ما كيحرق ما والو، فيرزاتشي، حاجة زوينه. القراعي اللي وريتكم قبيلة مع هذه ديال les papiers serviettes. نتمنى يعني العروض ديالنا يعجبوكم وتشرفونا في المحل ديال اواني شعيب في المحمديه، في العالية en face مع télé boutique عايشه. يعني اللي جاي من شي بلاصة بعيدة طاكسي ويقول لي télé boutique عايشه اواني شعيب، راه غادي يحطوا حداه. ونتمناو يعني ان شاء الله تشرفونا بزياره، يعني تقداو العيد، غتكون سلعه كثيره، غيكون الحوايج ديال العيد. الترموسات اللي كتحماقوا عليهم، الترموسات اللي كتحماقوا عليهم كاينين في الانواع والاشكال. هاد الترموس هذا اللي كتشوفوا نتوما دابا، واللي الثمن ديالو ما نقولش لكم 7000 ريال ولا 6000 ريال، الثمن ديالو 1800 ريال عند اواني شعيب بالحي المحمدي. شكرا بزاف الناس اللي كيباركوا لينا في التعاليق، شكرا، كنبغيوكم، نحبكم. قلوب طيبه، قلوب زوينه، كتبارطاجيو معنا في المباشر وحتى في التعاليق. شكرا لكم بزاف على الدعم اللي كتقدموا لنا، التشجيعات ديالكم هما اللي خلونا دائما نواصلوا ونكافحوا ونديروا كل ما في جهدنا باش اننا نكونوا دائما عند حسن ظنكم، ونديروا كل ما في جهدنا باش اننا نجيبوا لكم اثمنه مناسبه. الحمد لله نيتنا صادقة وقلبنا صافي، وربي سبحانه وتعالى عالم بقلب كل انسان. لهذا الحمد لله دائما كنقربوا لكم اكثر واكثر. من البرنوسي انتقلنا عندكم للقريعه. انتقلنا عندكم للمدينة القديمه، انتقلنا عندكم المحمديه، واليوم كنتواجدوا معكم في الحي المحمدي، قلب النابض ديال مدينة الدار البيضاء. السلعة كاملة متوفرة اللي كتشوفوا، طاجين 1200 ريال، المبخره 1200 ريال، الكيسان ديال 1200 ريال كيف كتشوفوا، المقله ديال التيتانيك ب 1200 ريال، ال moule على 3 ب 1200 ريال، الاناناسه متوفرة في الحي المحمدي حتى هي ب 500 ريال، 25 درهم. ديال هاد اللعيبة ديال العطريه اللي كدور الثمن ديالها 1200 ريال. هاد ال pack اللي كتشوفوا نتوما ديال العواشق اللي فيه 24 الثمن ديالو 70 درهم. الضراب الثمن ديالو 1200 ريال. الميزان الثمن ديالو 1200 ريال. البواطه على 3 الثمن ديالها 50 درهم. البلاطو ديال inox الثمن ديالو 50 درهم، 1000 ريال. البلاطو اللي باليدين ديالو الثمن ديالو 1200 ريال. كاين هذا الشكل هذا حتى هو 1200 ريال. الكيسان ديال قشور الحوت اللي بالرجيله ديالهم كنبيعوا لكم اسيدي باكية كدير 1200، حنا كنبيعوا لكم جوج باكيات ب 1200 ريال، ثمن رائع وهائل جدا، بجوجهم ب 1200 ريال. البلاطو الكبير ديال l'inox هبط لي يا خويا، وريتكم الصغير ديال 1000 ريال، غادي ندوزو دابا للكبير ديالو ديال 1400 ريال والصغير ديالو ب 1000 ريال. ثمن ديال البرما inox. الكتاب فينا هو عفاكم باش نعطيكم الاثمنه بالضبط، انا غنقول لكم الثمنات دابا، بقاو معايا. الكوكوطه المقعصه اللي كتشوفوا هنا، هاد الكوكوطه المقعصه الثمن ديال، ركزوا معايا، 3 يترو ونص ب 4400، و4 ونص ب 4800، و6 يترو ب 5200، و7 يترو ب 6000 ريال. دابا غندوزو الكوكوط الومنيوم عاديه، 2.5 ب 3000 ريال، 3 يترو ب 3600، 4 يترو ب 4000 ريال، 5 يترو ب 4600، 7 يترو ب 5000 ريال، 9 يترو ب 5600، 3000 3600، 4000 4600، 5000 5600 وغادا. البرمة تيتانيك 4 يترو ب 1800، 6 يترو 100 درهم، 7 يترو 2000، 4800، 2800، 7 يترو 8 يترو، 10 يترو 12 يترو ب 170 درهم، 16 لتر ب 230. شوف بلا ما نقول لكم اثمنه، عندنا اثمنه واعره. اي واحد بغى يجي يتقدى برما يجي قصة شعيب سالينا، اللي بغى يتقدى برما يجي قصة شعيب، اللي بغى يتقدى كوكوط يجي قصة شعيب. كنأكد لكم انكم غادي تاخذوا بثمن اقل من بلاصة واحدة اخرى. مرحبا بكم، وكنذكر دائما مباشرة مع محلات اواني شعيب. ودابا كندير معكم ال live من المحل ديال الحي المحمدي. شكرا لكم حين تباركتوا لينا، شكرا على المبروك اللي كتبتوا لينا وعلى الدعاء اللي خليتوا لينا ديال الله يسهل عليك. شكرا لكم، الدعاء ديالكم كبير والدعم ديالكم اكبر. تحية كبيرة لكل واحد دائما كيف كنقول كيدعم اواني شعيب. هاد ال live هذا ما غاديش نخليه يكون طويل بزاف باش الناس اللي غاديين يدخلوا، باش الناس يقدروا انهم جاني واحد l'appel دابا قطعت لي ال live، باش الناس يقدروا انهم لكم طومبوله في 48 ساعه. ركزوا معايا مزيان، الناس اللي غيجيو يتقداو عندنا السبت واللي غيجيو يتقداو عندنا الحد، جيبوا معاكم ورقة مكتوب فيها السمية ديالكم، الاسم الكامل مع رقم التليفون، وغادي تشاركوا معنا في الطومبوله. غتربحوا معنا ترموسات، غتربحوا معنا مقلة عجيبة هابيكال، غتربحوا معنا بزاف ديال الكادوات. فقط مطلوب منكم انكم وانتم جايين للمحل ديال الحي المحمدي تجيبوا معكم ورقة مكتوب فيها الاسم الكامل مع رقم التليفون ولوحوا في الطومبوله. ثاني حاجة مهمة انكم ما تنساوش تجيبوا معكم ساشيات فين ديروا السلعة ديالكم. دائما كنذكركم بهذه القضية، جميع الناس اللي كيجيو يتقداو من اواني شعيب جيبوا معكم عافاكم les sachets فين تقدروا ديروا السلعة ديالكم. ما غنطولش عليكم بزاف، السلعة واعرة كاينه، المبخره، الطاجين، المقراج ديال الضو البرارد، الكيسان على الانواع والاشكال، هادشي جميل. اي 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 قلت السيدنا، قلت 60 درهم غلطت، هذا 1800 ريال، هذا 1800 ريال المربع، وهذا اللي ب 1200 اللي في البلاطو. هذا الثمن ديالو كيدير 1800 ريال. كاينه سلعه زوينة وكثيره، ما تنساوش. كل كمال الحي المحمدي تحية. قرا التعاليق ديالكم مراكش. يلا سير نبقى معكم واحد 3 دقائق ديال التعاليق. يلا كلشي كتب لينا منين كيشوف ال live، كتبوا لينا منين كتابعوا ال live. كنتمنى دير لينا محل في مراكش. مرحبا مرحبا، ما كرهناش ان شاء الله. ام مروه كتخلي لينا قلوبه، ميمي من مراكش، كمال من الحي المحمدي، مبروك عليك الحانوت الجديد، شكرا، الله يكمل بالخير، شكرا ناديه، مبروك الله يكمل بخير، شكرا لك. تعاليق زوينة، تحية الناس ديال سطات، ام عمران، الناس ديال الحي المحمدي، الله يرضي عليكم. اي واحد كيشوف هذا ال live يبارطاجي مع الناس اللي مقبلين على الزواج، الناس اللي باغيين يعمروا الكوزينة، الناس اللي يلاه شراو الدار، بارطاجيو معاهم ال live باش يجيو يستافدوا من les promotions الواعره، les promotions spéciales عند اواني شعيب. مرحبا بكم، كاينه اثمنه زوينة، العجانه فيها ثمن زوين، الكاسرونات، المولات، التبصيل على 7 1400 ريال، الفراقه 1400 ريال، المقله العجيبة 140 درهم 2800، السوبيرا 3600. تبارك الله ما شاء الله، عدد كبير ديال الناس كيشوفوا ال live في هذه اللحظات، شكرا لكم. الله ييسر الامور. تحية الناس ديال الهراويين، راه طاكسي واحد يجيبكم عندنا. الهراويين، تيطمن الليل، السبيت، الناس اللي ساكنين في النواحي ديال الحي المحمدي، طاكسي ب 8 دراهم يجيب عندكم. راه حاطين لكم localisation، الا بان لكم المحل بعيد عليكم ب 4 كيلومتر ولا بعيد عليكم ب 5 كيلومتر، عرفوا ان طاكسي حمر راه يجيبكم ما بين 10 دراهم و 15 درهم. هاد الطاجين هذا ما غيبقاش، هاد الشيء اللي كاين هنا هو اللي disponible. الثمن ديالو بكل صراحة درنا ليه 1400 درهم حيت ما بقاش، تقاعد وتزاد في الثمن، ولكن بمناسبة افتتاح الحي المحمدي غادي نخليوه لكم ب 1200 ريال. يلا ماشي مشكل. ال hachoir 3000 ريال inox، الزاج 3600، البلاستيك 100 درهم، somnifère 4000 ريال، وهوم ماستر 3600، الحانه ديال الكفتة السحريه 400 درهم. جميل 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 جدا بكل صراحة. مرحبا بك في دربنا، شكرا.